عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن الدوكر كومبوز. اول حاجة هنبدأ بيها ايه هو الدوكر كومبوز وايه البنفيتس اللي الدوكر كومبوز بيقدمها، يعني ايه الفرق ما بينه وما بين لما بروح ابني بيلد ايمج بالدوكر فايل عادي، وايه الطرق اللي بيتكتب بيها الدوكر كومبوز فايل. خلينا كده نبدأ بايه هو الدوكر كومبوز. مبدئيا لو افترضنا ان احنا عندنا شخص، الشخص ده بيروح يأكسس ويب سايت. تمام. الويب سايت ده مكون من كذا سيرفيس، يعني جواه الجزء الفرونت اند اللي هو بيظهر لليوزر لما بيأكسس الويب سايت ده. تاني جزء هو اللوجن سيرفيس، يعني لما بيروح يعمل لوجن في داتابيز فيها اليوزر يقدر يعمل لوجن او ريجستر من خلالها. وفي مثلا برودكتس على الويب سايت ده، اليوزر بيقدر يشوفها لما بيأكسس الويب سايت ده. طيب ايه اللي بيعمله الدوكر كومبوز؟ لو فاكرين الدوكر فايل، احنا رحنا عملنا ايه؟ خدنا الويب سايت ده كده ورحنا عملنا له كوبي جوه ايمج، ومن الايمج دي رحنا عملنا كونتينر واحد جواه الويب سايت كله. طيب الدوكر كومبوز، لا، الدوكر كومبوز بيخليني اقدر احط كل سيرفيس من دول في كونتينر، كل واحدة من دول بتروح في كونتينر لوحده، والسيرفيس دي تاكسس بعضها من كونتينر للتاني. يعني الفرونت اند لما اليوزر بيأكسس الفرونت اند هو بيشوف الفرونت اند من الكونتينر ده. طيب لو اليوزر عايز يأكسس اللوجن سيرفيس بيروح يأكسس اللوجن سيرفيس من الكونتينر ده. تمام. لو افترضنا مثلا البرودكتس، برضو لما اليوزر يروح يأكسس البرودكتس بتروح تجيب له الداتا من كونتينر تاني. تمام. طيب بيفرق في ايه معايا الموضوع ده؟ اول حاجه السايز بتاع الكونتينر. انا دلوقتي لما اروح احط كل سيرفيس في كونتينر، فبالتالي انا عندي السايز بتاع الكونتينر قل، بدل ما كان كل الويب سايت في كونتينر واحد. طيب تاني حاجه، لما كنا احنا بنعمل بيلد دوكر فايل وكنا بنروح نكوبي الويب سايت كله جوه الايمج وبنطلع منها كونتينر. تمام. فبالتالي انا لما بروح اعمل ابديت في الويب سايت والكونتينر راننج، الابديتس دي ما بتظهرليش في الكونتينر، ما بتظهرش لايف، بضطر اروح اعمل ستوب للكونتينر وبعدين تاني اروح اعمل بيلد للايمج من اول وجديد، وبعدين اروح ارن كونتينر من اول وجديد في الفيتشر الجديده اللي انا عملت لها ابديت. طيب الدوكر كومبوز لا، انا مش محتاج كل الكلام ده. انا بالدوكر كومبوز بروح اعمل ماونت للويب سايت ده، اعمل له ماونت جوه الايمج، فبالتالي اي ابديت انا بروح اعمله بيبان لي على الكونتينر اون سبوت لايف. اول ما اعمل ابديت، مجرد ما اعمل ريفريش، اشوف الابديت اللي انا عملته في الويب سايت. طيب وتالت حاجه ان انا بران كوماند واحد اسمه دوكر داش كومبوز اب. دوكر كومبوز اب هو يروح يعمل بيلد، يعمل بول لكل الايمجز ويعمل بيلد لو في دوكر فايل، ويرن الكونتينرز على البورتس اللي انا بحددها له. طيب
ايه الطرق اللي بكتب بيها الدوكر كومبوز فايل ده؟ في طريقتين. اول طريقة بروح اقول له روح اعمل بيلد للدوكر فايل اللي موجود في الدايركتوري الفلاني. تاني طريقة ان انا ممكن جوه الدوكر فايل اقول له image، روح اعمل بول للايمج مثلا PHP، تمام، واكمل عادي الكومنتس. اروح اقول له بقى ايه، روح اماونت الفوليوم بقى بتاع الويب سايت ده جوه الدايركتوري اللي فيه الابلكيشن، وارن على البورت اللي انا عايزه. فانا ممكن استخدمه وابلد كذا دوكر فايل موجودين جوه الويب سايت. اروح اقول له بيلد الدوكر فايل ده، وروح بيلد الدوكر فايل اللي في الدايركتوري ده، وروح بيلد الفايل اللي في الدايركتوري ده. وممكن اكتب جواه الايمج اللي انا عايز اعمل لها بول، واكتب كل الحاجات اللي انا محتاج اكتبها في الدوكر فايل اروح اكتبها جوه الدوكر كومبوز. ده باختصار كان ايه هو الدوكر كومبوز. خلينا ننتقل للجزء العملي ويلا بينا. خلينا دلوقتي نكمل الجزء العملي. انا جبت بروجكت كده جاهز من على النت في بايثون وفي PHP عشان اقدر اوريكم احنا ازاي نقدر نستخدم الدوكر كومبوز مع البروجكت ده عشان يبقى سهل كده وبسيط. طبعا انا مش هشرح البايثون او PHP، بس انا هفهمكم ايه اللي مكتوب في الكود في البروجكت ده عشان تبقوا عارفين احنا هنعمل ايه بالظبط. البروجكت ده زي ما انتم شايفين كده هما التو فولدرز دول، فولدر فيه البرودكت وفولدر فيه الفرونت اند بتاع الويب سايت اللي هيظهر لليوزر، وازاي من الفرونت اند ده هجيب داتا من البرودكتس عشان تظهر لليوزر في الفرونت اند. تمام، خلينا الاول نبدا بالجزء بتاع البرودكتس. ده بروجكت معمول ببايثون API عادي خالص. هشرح كده سريعا ايه اللي مكتوب هنا. ده طبعا الجزء ده هنا انا بامبورت اللايبرز اللي انا هحتاجها عشان اقدر هحتاجها في الفانكشن او في البروجكت ده، اللي هي فلاسك و API، عشان طبعا هستخدمه مع الويب، هستخدم بايثون مع الويب، و API عشان انا هعمل جيسون فايل. اوكي، فانا هنا عملت import لللايبرز اللي انا عايزها، وجيت هنا عملت variable. الفاريبل دي عشان استخدمها هنا في الاخر، يعني ان الفاريبل دي هنا هستخدم فيها الفلاسك، والفاريبل دي بتقول انه هستخدم الاي بي اي مع الفلاسك. اوكي، الفانكشن دي بسيطه جدا. الفانكشن دي عباره عن اسمها برودكت، وجوه البرودكت ده جيسون فايل بيرجع لي جيسون فايل. لما انا بروح اطلب البرودكت الفانكشن دي بيروح يرجع لي جيسون فايل. الجيسون فايل ده مكتوب فيه شويه في ليست كده مكتوب فيها برودكت 1 و2 و3 و4. اوكي، وبعد كده بروح اقول له روح اظهر لي الجيسون فايل ده لما ترن الفانكشن دي. بس كده، ده اللي موجود في البايثون فايل ده. طبعا مع البايثون بيبقى في فايل اسمه requirements، ده عشان لما حد ياخد البروجكت ويروح يشغله في مكان تاني بيروح ينستول الريكويرمنت فايل ده، فبينزل كل اللايبريز اللي انا محتاجها في البروجكت. اوكي، خلينا نبدا كده واحده واحده. انا هعمل هنا دوكر فايل وهعمل بيلد عادي خالص زي ما عملنا قبل كده. هعمل هنا نيو فايل واكتب دوكر فايل. طيب انا محتاج اكتب ايه في الدوكر فايل ده؟ محتاج اول حاجه اروح اجيب ايمج. الايمج دي يكون نازل عليها بايثون. اوكي، فبنروح احنا متعودين نكتب ايه فروم اول حاجه. طبعا لو رحنا دورنا على الدوكر هاب هنلاقي في كذا ايمج لبايثون. في ايمج اسمها اون بيلد موجوده على دوكر هاب. دي فيها بدل ما انا اروح اعمل كوماند اقول له روح انستول الريكويرمنتس، لا، الايمج اللي هي دوكر اللي هي اون بيلد دي هتخليه ينستول الريكويرمنتس مره واحده. فانا هستخدم ايمج اسمها بايثون 3 on build. اوكي، ده الايمج اللي انا هستخدمه. تاني حاجة هروح اكوبي. انا عايز اكوبي اللي موجود هنا ده، كل اللي موجود هنا ده اروح اكوبي جوه الايمج. فهقول له كوبي دوت كل اللي في الكورنت دايركتوري ده. اوكي،
روح حطه في user /source /app. تمام. وتالت حاجة، انا دلوقتي عشان ارن البروجكت ده لوكالي هنا بروح اعمل ايه؟ بروح اكتب بايثون. لازم ادخل بس جوه الدايركتوري اللي هو برودكت، بروح اقول له بايثون وسبيس وبرن البايثون فايل، اي فايل دوت بي واي. فانا عايز ارن الكوماند ده بعد ما يروح يعمل لي الايمج، يروح يبلد الايمج. فبكتب كوماند cmd سبيس وبعمل زي ليست كده، بكتب جواها روح اكتب بايثون وبعدين كوما سبيس وبرضو تاني اكتب هنا API اسم الفايل دوت API دوت py. تمام. ده اللي انا محتاج اعمله في الدوكر فايل. فخلينا نبيلد كده ونشوف ايه اللي هيظهر لي لو انا عملت الدوكر فايل بالطريقه دي كده. احنا متعودين نكتب دوكر build -t اسم الايمج API مثلا image نسميها كده، ويروح build من الكرنت دايركتوري. فيروح هو يدور على الدوكر فايل ويروح يبيلد. اول حاجه هيروح يعملها هيروح يجيب البايثون ايمج، تمام، ويعمل لها داونلود، وبعد كده يروح ينستول الريكويرمنت ببيب انستول الريكويرمنتس دوت تكست. اوكي. وتاني خطوه هيروح، احنا قلنا الجزء ده اوريدي موجود في الايمج اللي احنا عملنا لها بول، هو هيعمل كده اللي هي ايمج بايثون اون بيلد. تاني خطوه هيروح يكوبي الدايركتوري جوه الاب وبعدين يروح يرن الكوماند ده. تمام. طيب انا كده عملت الدوكر ايمجز، هلاقي ايمج اتعملت نزل لي البايثون وعمل ايمج اسمها API image. طب انا هروح ارن دلوقتي docker run -d -name، بلاش -d عشان عايز اشوف الحاجة دلوقتي تظهر لي في التيرمينال. docker run -name API container، هسميه API container، وعايزه يرن على بورت مثلا 8087 80 ويستخدم image API image. لو عملت كده هو هيروح يرن. انا لو جيت دلوقتي فتحت البراوزر وكتبت local host نقطتين 87 هيرن هنا وهيقول لي كده اهو ان انا رحت عملت get API وظهر لي product 1 و 2 و 3 و 4 اللي موجودين في البايثون فايل. تمام. انا قلت لكم في الجزء النظري، قلت لكم ان احنا هنا الفرق ما بين الدوكر كومبوز والدوكر فايل، ان انا هنا لو انا جيت زودت مثلا برودكت كمان برودكت 5 مثلا وعملت سيف وجيت هنا عملت ريفرش، مش هيظهر حاجه الابديتس، لان هو راح عمل كوبي اوريدي بالداتا القديمه. انا لازم اروح اعمل ستوب واروح اعمل بيلد ايمج من اول وجديد عشان يظهر لي الداتا الجديده هنا. اوكي. ده بالنسبه الطريقه العاديه خالص اللي احنا بنعملها بالدوكر فايل. انا حبيت اوريكم بس عشان ايه تعرفوا تشوفوا الفرق كده ما بينه وما بين الدوكر كومبوز. طيب احنا دلوقتي انا قلت لكم دلوقتي اهو ايه اللي موجود هنا في البايثون فايل ده. تمام. خلينا نشوف ايه اللي موجود هنا في الفرونت اند. الفرونت اند ده فايل index.php عادي مكتوب هو جواه HTML و PHP. ال HTML هنا ده فيه title، فيه هنا h1 tag، وفي list هنا. تمام. الليست دي بتروح تقرا من product dash service، ده اللي احنا هنكتبه في الدوكر كومبوز، السيرفيس اللي احنا هنحطها في كونتينر. تمام. تقرا الجيسون فايل البرودكتس اللي موجوده يحطها لي جوه ال يعني يظهر لي ليست بالداتا اللي موجوده جوه البايثون فايل ده، وكل ما ازود حاجه هنا تظهر اون سبوت. اوكي. خلينا نروح نكتب الدوكر كومبوز فايل. الدوكر كومبوز فايل هيتحط بره في الفولدر من بره خالص. هاجي هنا جوه
الفولدر ده كده دوكر كومبوز، وهكتب دوكر داش كومبوز دوت يامل YML. ايه اللي انا بكتبه هنا بقى؟ اول حاجة بكتبها الفيرجن دي مش الفيرجن بتاعت الدوكر كومبوز اللي انت منزله عندك على الجهاز، لا، الفيرجن اللي انت بتستخدمها، الفيرجن اللي موجوده الليتست فيرجن بتاعت الدوكر كومبوز اللي موجوده على النت. يعني احنا لو جينا هنا عايز تعرف، كتبت هنا كده دوكر كومبوز فيرجن، هتلاقي هنا في الدوكيومنتيشن بتاع الدوكر هتلاقي latest فيرجن 3. تمام، فهي دي اللي احنا هنستخدمها، هنكتب فيرجن 3. وتاني حاجة نروح نكتب السيرفيس اللي احنا هنعمل لها رانينج. اوكي، ونبدأ بقى نكتب اول سيرفيس هنسميها product dash service اللي احنا هنروح ننادي عليها في ال PHP. اوكي، في البرودكت داش سيرفيس دي انا عايزه يعمل ايه؟ عايزه يروح يعمل بيلد لايه؟ عايزه يروح يعمل بيلد للدوكر فايل اللي موجود جوه فولدر اسمه برودكت اللي عندنا هنا ده. عايز يخش جوه ده هو لوحده، اول ما هيلاقي الدوكر فايل هيروح يعمل له بيلد. طيب بعد كده انا مش عايزه بس يروح يبلد الايمج، انا عايزه كمان يماونت الفوليوم، وده الجزء اللي انا اتكلمت فيه في الجزء النظري. انا بروح اقول له هنا فوليومز اوكي، بروح هنا كده اقول له ايه؟ اول حاجه عايزك تروح تماونت برودكت ده كله كده على بعضه، عايزك تروح تماونت ده جوه user/source/app المكان اللي فيه الابليكيشن. اوكي، طيب بعد كده عايزه يران الكلام ده على بورت مثلا، تعالوا على بورت مثلا هنا *1 بورت 80. اوكي، طيب دي اول مرحله. تمام، خلونا كده نجرب اول مرحله وبعد كده نكمل. بنعمل ايه؟ احنا واقفين هنا دلوقتي في الفولدر اسمه دوكر كومبوز، هنكتب دوكر داش كومبوز اب. هو قايل لي هنا اصلا بورتس. تعالوا نسيف ونجرب تاني. تمام، هو دلوقتي راح يعمل ايه؟ راح يعمل نفس الكلام اللي احنا عملناه من شويه، بس راح يبيلد ويعمل ماونت. اوكي، طيب دلوقتي هو رانينج. تعالوا نفتح كده البراوزر ونكتب لوكال هوست بورت، احنا قلنا هنرن على بورت 5001، وعملنا كده رانينج وجاب لي الداتا هنا. طيب تعالوا نروح نعمل ابديت كده، هنحط ده هنا كده، نروح نعمل ابديت في الفايل ده ونزود product 5 مثلا، ونعمل كده ريفرش. بصوا ايه اللي حصل. product 5 لو جينا زودنا تاني product 6 وعملنا كده، وهكذا. ليه؟ عشان هو عمل ماونت للفوليوم كله جوه الكونتينر، فأي ابديت هيحصل في الفايل هي شوفوا اون سبوت. اوكي، طيب الجزء التاني انا هاجي اران سيرفيس تانية. اوكي، خلوا بالكم برضو من الانديكيشنز عشان مهمة جدا، لو الانديكيشنز مش مظبوطة الفايل مش هيرن معاكم. تاني حاجة، تاني سيرفيس هنسميها مثلا ويب سايت. اوكي، في السيرفيس دي بقى انا مش هروح اقول له روح بيلد الدوكر فايل، لا، انا هكتب الكلام اللي انا عايز اكتبه في الدوكر فايل هكتبه هنا. طيب انا في الدوكر فايل كنت هروح اعمل ايه؟ اروح اعمل image PHP Apache عشان خاطر يرن الكلام اللي موجود جوه الفرونت اند ده او الاندكس فايل ده. تمام،
فانا هقول له image نقطتين space PHP. في image قلنا جاهزة اسمها PHP Apache. اوكي طيب PHP Apache. تاني حاجة هروح برضو اعمل ماونت للفوليوم واقول له روح ماونت الفولدر اللي اسمه ويب سايت اللي هو ده، عايزه يماونته في حتة تانية. طبعا احنا قلنا الفرونت اند او المكان اللي بيتقري فيه الاندكس فايل فين؟ في الاباتشي في فولدر اسمه HTML. اوكي فهنا في الويب سايت راح اقول له خد ده كده حطه في var/www/html. بعد كده البورتس عايزه يران على بورتس A، عايزه يران بقى ده على بورت تاني مثلا تعالوا نقول 5080 مثلا. اوكي مش بس كده بقى، انا عايز طبعا دلوقتي هو هيروح يجيب داتا من هنا، احنا متفقين ان احنا هنا في الفايل اندكس فايل PHP ده هنا مكتوب ايه، عايزه يروح يجيب داتا من product-service. طب هو هيجيبها منين لو انا فاصل السيرفيس عن بعضها؟ لو فاصل كل واحد في كونتينر بروح هنا اقول له depends on اوكي واسم السيرفيس دي كده، اقول له depends on اللي يبقى السيرفيس دي مبنية على السيرفيس دي. اوكي تعالوا نسيف كده ونطلع من ده ونروح نعملهم الاول. خلينا نتأكد الاول ان مفيش حاجة running ps-a. نشيل ده docker rm ده كده، ناخد الاي دي docker images، عايزين نشيل الايمج دي كمان كده وهكذا كده docker images. تمام طيب عايزين نعمل ايه دلوقتي بقى؟ نروح نعمل docker compose up. هيروح يعمل يبيلد الدوكر فايل، يجيب البايثون ينستول الريكويرمنت، بعدين يكوبي البايثون في اب ويروح يرن الابليكيشن. اوكي هنا هيروح يبول PHP Apache بيعمل لها داونلود. خلينا نعمل بوز ونرجع نكمل. طيب هو دلوقتي خلص ورننج، تعال نشوف هو كده عمل ايه. راح اهو نزل PHP Apache وراح عمل رن للسيرفيس. اوكي تعالوا كده نشوف ده لوكال هوست 5000. تمام ده الفرونت اند راح جاب كل البرودكتس اللي موجودة في البايثون فايل وراح عمل لها راننج. لو كنا نعمل كده لوكال هوست 5001 مثلا هتلاقوا الحاجة موجودة في الجيسون فايل هنا وموجودة هنا. تعالوا برضو نعمل ابديت كده ونتشيك، نزود برودكتس تانية new product، نعمل سيف. لو خدتوا بالكم هو هنا عمل ايه، لو جينا عملنا ريفريش هتلاقوا نيو برودكت ظهرت هنا وريفريش نيو برودكت ظهرت هنا. فده باختصار كده ايه هو الدوكر كومبوز وازاي بنستخدمه. زي ما عرفنا الدوكر كومبوز ده كونفيجريشن فايل بنستخدمه ازاي. اللينك بتاع البروجكت ده هسيبه موجود على جيت هاب، هسيبه في الديسكريبشن بتاع الفيديو. يا ريت لو عجبكم الفيديو ده واستفدتوا منه يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتعملوا له شير. ولو حد عنده اي سؤال بخصوص اي حاجة upcoming videos، اي حاجة تانية عايزين تسألوا عليها في الديف اوبس، يا ريت تسيبوا لي كومنت. ولو حد عايز يعمل لي فولو على لينكد ان هشير حاجات كتيرة، اي اكتيفيتي اي حاجة انا بعملها
هتلاقوها بعمل لها شير على لينكد ان بروفايل بتاعي. وشكرا جدا ليكم، مع السلامة.